السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، آمين. ازيكم حبايبي اخواتي في الله؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هبدأ معاكم النهاردة ان شاء الله روتين جديد كده لبعد العيد بقى. هنلم كل الغسيل وهنروق، هنمسك الشقة كلها نعملها سلالم بلكونات وكله، وان شاء الله هشارككم الروتين ده لأول مرة. هنا بوريكم شكل السلم متبهدل. انا هبدأ بالسلم والبلكونات الاول لان هما اللي بره متبهدل جدا. الهوا عشان احنا دور اخير بيجيب التراب من فوق، مش في حاجه متقفله ولا اي حاجه. والبلكونه برضو نفس الكلام، هكنسهم الاول وامسحهم وبعد كده اخش على الشقه عشان اللي داخل ولا طالع ما يجيبش التراب من بره ولا الهوا يجيب من بره. هكنس البلكونه كلها واظبط الدنيا عند العصافير وكده وايه، ولما الدنيا واروقها وبعد كده اخش على الشقه من جوه عشان يبقى على نظافه. كنست السلم وبقى زي الفل، وكنست كمان البلكونه ونشرت. بصوا حقيقي النظافه حلوه وبتدي احساس بالراحه كده. هخش بقى على خلصت بره واخش على جوه. البلكونه كنستها وبقت زي الفل هي كمان اهي. ونشرت الغسيل واخش بقى على المدعكه اللي جوه. هشيل الملايات دي كمان، دي بتاعه العيد كنت جايباها. بصوا طلعت قصيره للاسف، كنت جايبه كام طقم واخترت ده. بصوا مش متحشره خالص في الجوانب، مش عجباني قوي. بصوا طلعت هي بكرانيش، انا جايباها بكرانيش، حتى الكرانيش مش نفس اللون فخليته الناحيه دي عشان عدله القلوب تبقى كده. وبعدين بتتبقع بقى بسرعه، يعني انا عايزه اقولكم احنا منمناش عليها اصلا، وعملت بقع من السفلاش بتاعي، من الولاد كانوا بيفتحوه كده بقعت منه. فهغسلها على طول، هشيلها واغسلها وافرش غيرها وخلاص. وهكمل بقى الاوضه هعملها بالمكنسه على السريع. بصوا دوت، انا مش عارفه ده ايه، القماش تقريبا من اللي طلعت العيال عليه وبر اتهرى، لانه ده تبع قطعه الركن وطلع اي كلام. فانا هقشها كده بالمكنسه لان الاوضه نظيفه مش فيها حاجه. ودول الشابوهات اهم حطيتهم في العيد اللي كنت شارياهم معاكم من السوق ووريتهم لكم في المشتريات، حطيتهم هنا. دي اصلا اباجورات بتاعتي عاديه وانا حطيتهم مكانها. ودي شكل الاوضه. في حاجه كنت عايزه اوريها لكم، العلبه دي لقيتها عند اللي بيبيعوا اي حاجه ب10 جنيه. عجبتني جدا. المفروض ان هي بتاعت توابل مقسمه، ماشي، وبتتفتح كده وبتتقفل بالغطا. بس للاسف بنتي من اول يوم جت فيه وراحت كسراها. وانا مش كنت جايباها اصلا للتوابل، لان عندي حاجات للتوابل كتير كنت جايباها منظم اكسسوارات وكده. كانت عجباني مثلا احط حلقان، غوايش، قصدي انسيالات، خواتم، اي حاجه، سلاسل ممكن. بس كسرتها للاسف، ومش حتى لزقتها بامير ومش نافع. يعني اللي عنده حل يقول لي عليها لان حزينه بجد، ما لحقتش استخدمها والله. ادي الامير بيلزق. ما ايدي بيلزق، ما بيلزقش اي حاجه الا ايدي، بيلزق في ايدي وبس، ما بيلزقش في اي حاجه غير ايدي. قولوا رايكم في الملايه حلوه ولا لا. هي كيسين مخده، كيس مخده وكيسين خداديه والملايه بس، هو ده الطقم. كنت جايبه 150 جنيه من السوق. بس ما يعني زي ما قلت لكم طلع صغير. وهنا اوضه الولاد، يعني اعوذ بالله، انا كل الاوضه دي كل ما تتروق ما اعرفش ايه اللي بيجرى لها. هنلم بقى الملايات دي برضو، محدش نام عليها، دي بتاعه العيد محدش نام عليها. هلمهم وهروق الدنيا هنا واوريكم الدنيا بقى بعد ما ايه ما تتظبط. برضو بفكر اشيلهم اغسلهم، بس انا مش هشيل لا ملاية السرير بتاعتي ولا بتاعتهم. هشيلهم النهارده لان انا شغلت الغسالة على حطة، فانا ما بشغلهاش اكتر من مرة في اليوم رأفة بيها، يعني عشان حرام. دي بكرة بعده بالكتير كده كده، يعني ما حدش بينام عليها. احنا في طول الصيف في الارض في الصالة بره عشان الشقة نور. بصوا كده الشمس هنا لسه طالعة، يعني عندنا هنا بتقعد ممكن 7 8 ساعات متركزة في الحيطة، فمتعرفش تحط ايدك على الحيطة. فانا هروق المزبلة دي واوريكم بقى الدنيا بعد ما تتروق. خلصت بقى ترويق الاوض، وزي ما قلت لكم ما شلتش الملايات، وهطلع على الريسبشن او الصاله. طبعا هنا المدعكه كلها، المكان ده احنا قاعدين نايمين واكلين شاربين فيه.
زي ما قلت لكم الاوض بتبقى نار، لان احنا دور اخير ومسطح شمس مش حوالينا بيوت، فالحيطان والاوض نار. دي الاوضه الوحيده اللي جنب السلم، او هي الصاله يعني اللي جنب السلم. وكمان بحري، بتبقى حر، بس يمكن هي اكتر حته كويسه في البيت كله، ويمكن اكتر مكان كنا متجاهلينه. يعني احنا كنا قاعدين في اوضه تانية ما مش صورتها معاكم، هي اوضه ركنه، بس احنا سيبنا. كانت نار والله المقاده بجد، والله العظيم تحط ايديكوا على الوميتال، نار نار. فاخر ما زهقت قلت لجوزي هنطلع نقعد بره، حتى لو هنقعد على البلاط. كان في ركنه ونقلناها في الشقه التانية بتاعتنا، اللي هي بتاعت الدراسة، شقة الدراسة، شقة مأجرينها يعني بنقعد فيها وقت الدراسة. وشلنا خدناها فيها، هي ركنة أصلا جايبينها من أونلاين، لونها أخضر كده عرق أي كلام، بس يعني قلنا ناخدها هي خفيفة. وعملنا قاعدة أرضي كده، عندنا بواقي سفنج، كنت جددت ركنة وعملت لها بواقي سفنج، واللي أنا كنت بكسيه دلوقتي ده في الأرض، بقيت القماش بتاع السفنج اللي أنا جبته وعملته. والظهريه دي سفنجة قديمة كده، وعامل لها لون، حبيت احط اللون ده، يعني ايه اللي هو الجديد ده، لون حلو، اللي هو برتقاني محمر كده او بني محمر، ما تفهموش ايه هو اللون، بس عاجبني يعني، ماشي مع درجات الكوشنز. والكوشنز دي هي ايه، انا كنت جايباها بتاعه العيد، مشتريات العيد. اللي على اليمين اللي ورا انا اللي عاملاه، واللي على الشمال شاريه جاهز، او الباقي كله جاهز، والابيض المضلع. واللي في النص الفيونكه ده برضو انا اللي عاملاه، كان بواقي قماش وحشيته فايبر وظبطته. هنا بروق برضو المرجحة بظبطها، انا كده كده اي تنفيض كنت منفضاه وملمعه الحاجه، مفيش غير المرجحة بس، عشان لو كان في حاجه عليها ولا كده نفضتها وظبطتها. وهبدا بقى ايه اجرب معاكم المكنسه الجديده على السجاد. انا جايباها هنا الشقه دي بقى بالذات، علشان هنا السجاد بتاعي شاك زي ما انتم شايفين، فانا عايزه برضو اختبر قوتها على السجاد. فهي الحمد لله والله كانت كويسه برضو، يعني زيها زي يمكن تقيله شويه في المشي مش هكذب، بس زي اللي هي بتاعه الترميد اللي عندي، مش مثلا كده. وظهر عيب معايا فيها هنا، سخنت الشقه عندي، ما كانتش سخنت هناك. ما اعرفش، عشان يمكن الدنيا حر والجو بدأ يحرر، وانا اول ما جبتها كان لسه في الشتاء برضو، ولا في ايه، بدأت تسخن في ايدي كده كده. انا مش بشغلها ربع ساعة متواصلة زي ما قالوا، زيها زي اي حاجة، بفصل بريح بين كل سجادة وسجادة، او كل مكان ومكان، زي ما كنت بعمل في المكنسة اللي هي التوشيبا بتاعتي، ولا التورنيدو، والله ما فاكرة اسمها، بتاعتي توشيبا او الحمرا دي. ف... شفطت كويس يعني، انا ركزت لكم على التصوير على السجادة، بس طبعا بجيبها يمين بجيبها شمال، لان السجادة اصلا يعني انا كنت غاوية تعب، جبت التعب لنفسي، كنتش عارفة ان ده هيحصل. هما قالوا سجاد الشاج متعب بيلم تراب، قلت هي يعني اوحت وشوكت ايدي كده اهو، شوحت خلاص، قلت مش مهم، ما انا جايبه المكنسه، بس لا مكنسه ولا غيره، بصوا بقى كل اتجاه لوحده يعني، هي ما شاء الله يعني. انا يعني مش عارفه، انا لو كنت عايزه اتعب نفسي او انتحر مش كنت عملت في نفسي كده. بصوا كل رسمه اتجاه شكل، واحده يمين وواحده شمال. فانا يعني لما جيت اكنس السجاده جبتها من كل الاتجاهات عشان تشوف، بس الله اكبر عليها، تشوف يعني تراب ارض اي حاجه. ودي اختها المشايه اللي برضه شاد، اللي هي الورده دي برضه شفطت من عليها كل حاجه، الله اكبر عليها يعني، هي كويسه. نقطة التقنية بس انا مش شايفه اي عيب فيها لحد الان. هي بس محتاجه اول باول تتنضف. خلي بالكم انا خدت بالي ان انا البتاع مش بتفرد كويس، ابص الاقي الفرشه اللي تحت دي، بس ده كله بعد ما خلصت الفيديو، انت حاساها يعني الشط مش قد كده، يمكن ده اللي بيسخن الموتور برضه بقى شويه، مش بتلف كويس معايا وانا شغاله. هنا برضه بوريكم على اسمه ايه ده، دي نجيله انا حطاها كده بس في الحته هنا من ده وده كده، حابه اللون بتاعها يكون تحت المرجحه. المهم برضه بوريكم انها حتى النجيله شفتها. اكمل لكم، لقيتها الملفوف عليها خيط وشعر متقل الحرف، فده برضه عايزه تنضف. اول بفكتها بقى نضفتها رجعت كويس. ولقيت معايا كمان مش عارفه يمكن من السكينه بتاعت في السكينه في بتاع كده، هبقى انزلك صورته، اللي هو عامل زي اللي بيبقى في الانيميتال، بس بوريكم بتخلي البنات دول بتشفط عادي زي زي المكنسه عاديه، هو احسن من المقش عشان مش هيجي التراب اللي عندهم في السر بيبقى كده. اكمل لكم، هو بيبقى في الديزاين الانيميتال بتاع الناعم ده، لقيته يفك مني فلزقته تاني بالامير ورجعت اشتغلت عادي. بس هو كان عايز حاجه لازق
غير الامير لان الامير بينشف شويه الشعر كده. هنا دي سجاده عاديه برضو مشيت عليها كويس. كل ما السجاد كان خفيف، بص عايزه اقول لك حاجه، كل ما السجاد كان خفيف او مشيه تحت رجلك خفيفه مش هتعملها كويس لانها تشدها معاك. عايزه حاجه ثابته محشوره، حتى لو هي خفيفه هتكون محشوره هتشفط الله اكبر عليها. هنا برضو بتدخل معايا تحت الشفره، دخلتها شغاله تمام في كل حاجه. انا ما شفتش اي سجاد بس هشيل معاكم كمان شويه وهمسح هجرب معاكم مود تاني. يعني هو الفيديو ده كله تجارب بالفيديو. قلت بقى بالمره في الروتين او اوريكم يعني ايه الحاجه اللي انا جايباها دي. بصوا بوريكم انها بتقف عادي بعد ما بخلص بتقف. طبعا التانية مش كده، كنت برميها في الارض بتقف عادي وبتفضل ثابته، ده غير ما ليها علقه بتثبتها في مكان. بس انا مش ليا مكان ثابت لسه، ما حددتلهاش مكان ان انا ادقها لها في الحيطه واثبتها يعني. هنا بوريكم بقى السجاده بعد ما نطفت. طبعا الحاجات اللي في الارض دي نقر لان الفرش بتاعي عموله، فكان اللي شغال في البيت، فكان بهدلوا لي الله وكيل يعني الحيطان والسيراميك والحاجات دي. هنا برضه دي سجاده بصوا خفيفه شويه بس ثابته على الارض تحت الجنزير بتاعت الجنزير يعني اشتغلت معايا متكونش تحت اي حاجه. دي حلاوتها السجاده دي اكتر سجاده ريحتني في شغلها لان ثابته على الارض رغم انها خفيفه ومحشوره. يعني ما شاء الله عليها شغاله في كل حاجه. انا جبتها الشقه معايا هنا، انا جايبها الشقه من هنا، جبتها الشقه معايا هنا علشان اجربها على السجاد واوريكم برضو ريفيو تاني يعني. وبرضو دي يعتبر رابع او خامس استخدام ليها، فمش هتبان دلوقتي برضو ان شاء الله يعني متأملة في الحاجة. طبعا انا هنا بوريكم التراب، مش عارفه اجيب لكم شكله. الاضاءه عامله، انا كنت مفضيها خالص. بصوا التراب، كميه تراب عن نشوف الشقه يقول نضيف، ده كميه تراب وانا ايه بعمل من على الوش، مش تنظيف عميق، روتين خفيف خالص يعني. اهو اخر ما زيت فتحت الكتب حاجات يعني ما تبانش، ما تقولوش ان ده كده موجود في الارض. بس انا عشان فاتحه الشباك على طول وباب السلك عندي، انا في بيتي لو دور اخير فعامله باب سلك عشان النار اللي انا قاعده فيه. ف دوت يعني هو اللي بيجيب التراب على طول عندي، بس هي التراب احسن من الحر والكتم. انا بوريكم بعد ما خلصت بقى وظبطت الدنيا، انا كملت مع نفسي ظبطت كل حاجه وفرشت الدنيا وظبطتها. بوريكم هنا لو قفلت الستاره يعني شكل الستاره كامله مع بعض. هنا الجزامه روحي دي لسه جديده، انا بركز لكم عليها بوريكم يعني الستايل لان انا حباها قوي عشان تقولي رايكم فيها. المرايه دي مش تبعها، انا كانت عندي وانا حطها لها كده. معلش انا بوريكم كل حاجه، انا بس ايه ما بحب حاجه او ما اجيب حاجه جديده ببقى عامله زي العيال الصغيره، بفضل فتره كده ماسكه فيها، فانا مش حباها. لا والستايل بتاعها عجبني وطلعت كبيره الحمد لله تشيل كتير. هبقى اعمل فيديو هنا دخلت على الكمين برضه وريت السجاد بتاعها بار ده تقيل حلو المسؤوليات بتاعته، فبرضه بتستخدم فرز ميه بلح بز اي حتى لو كانت رز مش عارف ايه الحاجات المكرونه والحاجات دي، لكن هي والله العظيم سقطت. انا بعمل السجاد ده متوسط بس الاسبوعين بعد كده مش هكتب لان احنا اهو تبقى نوم بسيبها سيراميك طريقة اشيلها وايه واعمل واسيبه يعني سجاد. هنا يبقى الموبايل اللي انا جايباها اللي عايزه اوريها لكم، كنت لسه جايباها وعايزه اشارككم التجربه معايا. دي بس هي جاي معاها غيار، هي بتيجي في الكيسه 3 قطع، الايد حتتين وانتي بتركبيها عادي ببرم زي المقشه، ومعاها غيارين ماشي اللي في المود نفسه وواحد تاني احتياطي. انا قلت هجيب واحد للحيطه اسيبها واحد للحيطه وواحد للارض يعني. وبعدين كنت في مكان ومش عارفه لقيت الغيارات بتاعتها، قلت وانا استنى لما تبوظ وارجع ادور عليها. جبتهم مش عارفه كان ب20 25 حاجه زي كده، جبته كان كويس جدا يعني نفس الخامه نوعا ما،
هنا بوريكم بتتركب دي في دي الحاجات دي بتتركب فين، ليها اماكن هنا زي شنكل كده تتركب فيها، والبتاع اللي في النص دي هي اللي في النص عشان تثبتها، عشان لما تيجي تعصري تروح كمشيها. وعايزه اقول لكم بجد يعني طلعت حلوه، تمنها حلال. انا كنت جايباها باقل من 100، بكام مش فاكره يعني، يمكن حاجه زي كده. هنا الفتحات دي انا مش عارفه انشل عشان كنت باصه في الموبايل. دي اللي بتحطي فيها اسمه ايه ده، الديتول، المعطر، اي حاجه بعد ما تكوني غسلتيها، وبتمسحي بقى الارضيه. طبعا كان نفسي اعملها لكم على الناشف، بس للاسف الجردل ده كنت جايبه تحت شويه ميه وقايمين اتكب. وهنا بوريكم انها ممكن تدخل في اي جردل عادي، دي حلاوتها من غير جردل. وبعد كده تشديها وتعصريها، بتروحي مطلعاها وتعصريها كده كده، عصرت بدل ما تعصري بايدك. وبدل ما تفكيها وتغسليها انا بدخلها تحت عندي خرطوم كده جنب القعده اللي بشطف بيه الحمام، شطفتها بيه وعادي ولا كأن في حاجه، وسلسه جدا في المسح. المفروض هي الموب دي والحاجات دي بتاعه الباركيه، بس مع السيراميك والله انا عايزه اقول لكم مش خلت تطبيع، مش خلت ريحه، مش خلت وبره، بتلم لو في وبر او اي حاجه بتلمه. يعني مريحه عن الشرشوبه جامد، واحلى ما فيها انها رقيقه غير الشرشوبه. بتدخل تحت اي حاجه. انا ما لقيتش المستطيله، كان نفسي اجيب المستطيله بس قلت يلا المثلثه اهي موجوده، لان كنت محتاجاها ضروري. رفعت السجاده الصغنونه دي وحطيتها. بصوا دخلت تحت النيش، ده اهم حاجه عندي. بتجيب الحتت الباينه اللي ممكن يكون فيها تراب او حاجه زي كده، وبتخش في الزوايا. يمكن دي الميزه في المستطيله عن المستطيله. لو حد عنده مستطيله يقول لي هي ولا دي. يعني انا حسيت ان انا زعلت، المستطيله كانت هتبقى اكبر وتشيل معايا اكتر، بس لقيت دي عمليه يعني الحمد لله. وكل اللي جابها جربها معايا قال لي انها كويسه. طبعا انا بعمل قدامكم من على الوش كده. هشيل بقى وانضف الباقي اللي حواليا ده وامسح كويس واوريكم النتيجه النهائيه. بس هي والله فلوسها حلال يعني، كويسه جدا. انا كنت عايزه اجيب من زمان الموب اللي هي اللي لها طالع منها حاجات دي كده، بس لا بتعصر ولا تقعدي تشيلي وتفكي وتعملي وتغسليها وترجعيها تاني، اللي هي فيها شراشيب كده. دي هبقى برضو لو لقيت لها صوره هبنزلها. فما كانتش عمليه، حسيتها مش عمليه وغاليه. الفرق بين دي ودي حوالي 20-30 جنيه. قلت مش مهم، وما بيجيش معاها غير زي دي. بصوا دخلت في الزاويه الركن ده كمان، بتخش في الزوايا الاركان. فبالنسبه لي يمكن هو ده الحلاوه بتاعتها غير المستطيل، ما اعرفش برضو. عملت بيها الحيطه بتاعت الارج اهي، شغاله معايا كل حاجه، خفيفه وسريعه في ايدي. بوريكم هنا بعد ما لمعت الدنيا. الحته اللي قدامكم دي مش تطبيق، ده انا كنت قعدت عليها. بصوا هنا بوريكم الوبر، بتجيبه مش بيمسك فيها زي الشرشوبه وكده، لا سايباه في الارض اهو، انا بروح لميه. بصوا الدنيا وريحه النظافه بقى، ومش في ريحه اللي هو في بتبقى الشرشوبه بتبقى عامله ريحه زي زفاره كده، مكانها مهما تتغسل برضو بتتعمل. فلا مفيش اي ريحه، مفيش اي تطبيق، مفيش اي حاجه مكانها، مفيش تبصيم، مفيش تليط، ما كل ده انسي. فبجد هي تمنها حلال وانا مبسوطه ان انا جبتها يعني. هنا برضو مكان تحت المرجيحه. انا عيب ان انا في كراكيب كتير في الشقه، فعايز الواحد يقعد يشيل. انا ما اشيل واحط، مش عندي خلق كده، انا بمسح واحط ساعتها، مش قاعده اشيل واحرك وارجع تاني. هنا برضو بوريكم الناحيه التانية من الارض، تدخل تحت الجزامه. جت لقيت عشان الراجل عامل لي زي دعامه، راحت هي لوحدها وانا شغاله، راحت متنيه الجنب كده اهو زي ما انتم شايفين، جابت من تحت الجزامه عشان في دعامه كده خشبه تحت الجزامه، فكانت بتخبط فيها، لقيتها راحت الايد متنيه لوحدها لما هي مش اوتوماتيك يعني، بس هي الخبطه اللي عملت فيها كده. انا بقى هخلص بقيه الشقه، مش مستاهل ان انا اوريكم كده، انا كنت بس بجرب ريفيو معاكم. طبعا الحمام نضيف والمطبخ نضيف، بس هعملهم بالمكنسه سجاده المطبخ وكده، وهبقى اوريها لكم
والصورة النهائية برضو للحمام والمطبخ وكده. دي صور بس يعني عشان يبقى روتين خفيف سريع، لان الشقة لسه نظيفة الحمد لله. يا رب تفضل ببركتها كده. والحمد لله والله الواحد على قد ما بيزعل من البهدله بس بيقول الحمد لله، ربنا يبارك فيهم ويبهدلوا. دي شكل الاوضه بتاعتنا بعد ما خلصت. ما حبيتش اصور فيديو عشان مش هطول عليكم، فقلت اصورها لهم مقتطفات كده. هنا روقتها بس في شويه حاجات عايزه تترص بقى في الدواليب وكده، بما اننا كنا قاعدين في شقه الدراسه وراجعين لسه جديد. فانا الملايات الجديده دي عجباني قوي، قولوا لي رايكم فيها. انا خلصتها وخلصت كمان اوضه الاطفال اهي وصورتها. انتوا هتلاقوا الشقه عندي الوان كتير، انا كنت بحب الالوان. هتلاقوا الاوضه كلها الوان ورسومات مبهجه كده، وهي لازم تكون اوضه الاطفال كده. ممكن تلاقوا حاجه زياده عن اللزوم، بس ان شاء الله يعني ايه مع الوقت نبقى نغير الالوان والديكورات وكده. ده انا هنا روقت السراير وكنست الاوضه، شلت السجاد، كنسته الاول بالمكنسه وشلت ومسحت تحته بالموب. عايزه اخد رايكم في حاجه، بس الاول شوفوا لي المنظر ايه رايكم بجد. يعني انا عجباني قوي الستايل الجزمه اللي انا اخترتها دي. فهنا بعد ما خلصت صورت كام صوره مقتطفات كده يعني. وهنا دي قاعده ارضي بتاعتنا. ايه رايكم في شباك الالوميتال؟ انا بجد يعني متأذية منه حرفيا، اختراع فاشل بمعنى الكلمة. يمكن اللي اتعمل عندي حاجة غير اللي اتعمل عند اي حد. بينزل مية في المجرى وبيكون مية، مش عارفة انضف المجرى، مش عارفة انضف ظهر الشباك من بره، ده غير انه بيتبهدل على طول طبعا العصافير وعشان انا قاعدة في قرية وكده بتبهدل. مش عارفة بجد يعني هو عندي لوحدي ولا لا. وعندي صالة بقى 5.5 في 5.5 مساحة، كل التهوية كلها على الشباك حتة الشباك الايه 90 في 60 سنتي ولا في 50 سنتي، ده ضرفة واحدة. فانا بفكر اغيره اللي هو اليو بي في سي الجديد ده. لو حد جربه يقول لي ايه رأيه فيه. عايز اعمله ضرفتين ويكون شباك بالسلك بتاعه بالسي، ومعاه اللي هو البلاك اوت. يعني لو عايزه اضلم، لان انا كمان مش عارفه اضلم لو في دبان في الشقه او عايزه اضلم لاي سبب، فمش عاجبني. المهم جربت اعملها بالذكاء الاصطناعي وحسيتها هتبقى حلوه. هو صاحب الشبابيك قال لي لا بلاش ومش بلاش، بس انا يعني حابه الفكره. يا ريت تقولوا رايكم لو حد ليه تجربه فيها. هو الموضوع هيبقى غالي شويه، اغلى من الالوميتال، بس انا يعني بشجعه لان احنا دور اخير ومش حوالينا بيوت، فالشمس حوالينا من كل ناحيه. فالصاله دي بحري واحنا قاعدين فيها، وجوزي عايز يجيب تكييف واحنا عداد كودي مثلا، فالتكييف مع العداد الكودي ده انفجار حرام يعني، خراب بيوت. فانا شايفه ان ده كده احسن. فانتوا برضو قولوا لي رايكم. هل حد جابه وطلع ليه عيوب ولا لا، وعملي ولا لا؟ انا بالنسبه لي الالوميتال حلو في حاجه واحده، لو هعمله في باب بلكونه او صاله يكون مدي نور كده زي ما هتشوفوا الصوره دلوقتي. بالنسبه لي دي كده حلو جدا، حتى هتلاقوه منور الشقه. انما كشباك نص ضرفه صغنن كده مش نافع خالص. وانا بفكر ان شاء الله في بيتي لما يكون لي بيت مخصوص اسسه من ساسو الراسو، ان انا اعمل النظام اللي قدامكم دوت في الالوميتال ده. اعرف انضفه من جوه ومن بره، والمجرى تبقى كبيره وحلوه عليا. انما كشباك صعب جدا، ويمكن التركيب اللي ركبه لنا كان اي كلام. فبجد انا بعاني منه جامد يعني، واللي عنده شباك الوميتال اكيد هيعرف الموضوع ده، بالذات خاصه في التهويه. يعني انا وفي نفس الوقت مش عارفه اجيب الخشب لان الشمس عندنا بتهري الخشب وبتاكل الدهان فيه. فانا عايزه رايكم برضو وتجربتكم، ولو تعرفوا حد كويس بيعملوا عرفوني على صفحته وكده. انا كده اكون خلصت الفيديو، اتمنى يكون عجبكم استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو مش تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا في القناه اول مره تشوفيني، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. واي استفسار تحت امركم في الكومنتات، واستنوا الفيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.